السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا إلى بيساي تي في. الليلة عندنا حلقة جديد يعني نقدر نستقبل ضيف ويقدر يورينا معلومات ولا أننا نقدر نسأله كيسيون دول ويلبا يسيد نو ريبوندر. والليلة ده يعني ضيف حقنا ده مسيو مصطفى علي بشر يعني étudiant جايسي انفورماتيك وفي ان. دونك أنا كيسيون حقنا ذاته كي نقدر نسأله ده تو جست في environnement أنا ان كتوم كيف جاي يقولوا ما سوبات أجان توكا شغل difficulty اللي جاي دول وجهني وشنو توجس شغالة مش الدادنا لكن ما تنسوا المشاركة تابعونا ونشوف الحلقة إن شاء الله. مسي مصطفى علي بشر أهلا وسهلا إلى بيساي تي في. أهلا وسهلا. أنينا ممكن تقدر تعرفنا متابعين الجاي يتابعونا ده جيبانس كنوس سوالين ما يقدروا يعرفوك لكن تقدر تورينا كأنت ياتو وبكتير قدامنا نقدروا إن شاء الله نواصلكم. أهلا وسهلا. الاسم مصطفى علي بشير، طالب في الهند دارس كمبيوتر ساينس يعني السنة الأخيرة. اوكي كمبيوتر ساينس اللي نقول الناس اللي ما يعرفوا ده تو جست انا لا ان جنرال كان في ده نعلم كي يجري شغل انجينيرنج دول شنو تو جست نقول له انفورماتيك اي شغل كاين كي اورديناتور وبروغراماسيون دول لا سي الانفورماتيك ان جنرال كوتون بهذا نفهمه لكن في سبيسياليتي دول نعلم تقدر تقولي. اوكي يعني هسه نقدر نسالك مسي مصطفى انت من تشاد ولا هاد جيت انديا دونك انديا يعني نعم تقدر تقولي اخر بلد وقاعد في آخر الدنيا وشالت مش الدول. دونك أورينا كي أنت من الجماعة التي جيت إنديا ده ما لقيت صعوبات دول. لا أصلا حاليا تجي إنديا ده ما في صعوبات يعني شيء يعني صعب كما في جوا يعني فيزا كله عادي يعني أدميسيون كله يعني عادي يعني يا ريت كل يقدر يشيل لك يعني شيء كصعوبات ما عندكم. أوكي ما شاء الله ده عادي. دونك كانوا يشوفونا النام كانت تقدر تجي من إنديا ولا تجي من تشاد وتامبور ما من تشاد كتجي إنديا ده دونك difficulté ما عندك تو نام peut-être قاعدين هني ده ils vont t'aider و avoir admission أنا ولا تقدر توري pré-inscription أنا وتقدر peut-être كان هني مقولس تقدر تكفي وأبري ده يرسلوا لك. هذا بس كوا شيء يعني صعب ما في جوا. ما شاء الله ده عادي. Donc asa kan nagdoro nuru kuwa université ana India ma Europe narfo que donc enda pays du tiers monde quoi donc pays en voie de développement ma nagdoro nuru muma Europe lakin université anam de que je pense ma kuwa garama ele nanam tagdar au moins shogala na 3 millions dollars ou bien 4 millions dollars tagdar est-ce que 3 ans en informatique ou bien quand d'autres c'est mama marketing shagali tana commerce dollars tagdar tegrifo عادي إنديا ده يعني خوامان 3 مليون كلك دولار يعني تقدر تكمل الديجري أنا كو يعني ليسانس أنا ده ب 3 مليون كلك دولار يعني ما يعني قاس بلين كوا يعني اليونيفرسيتي دول كل يعني بمستوى أنا كوا يعني اليونيفرسيتي يعني تقدر تكمل فوق كل تلقى donc نقدر نقول يعني مش كان شيء ولا مينيمم كده 3 مليون 500 ميل فوق ده تقدر تكملي ليسانس أنا إن شاء الله أكيد. اوكي وكان جيني هنا في بيت يعني نام تقدر هسه جدا وما انت تدور بيت تقعد فوقها وشغل تاكل تشرب بتاتر تقدر توري كامبيس دول مش الابارتمان تو جوست انا ايتيديان دول بيس وبين تقدر تاجر برا يعني كوما ديري شغل انفيرون 150,000 دول 125,000 دولار اسكي تقدر انت كي يوديك شهر كان نعم انت ما تبذر كتير يعني ما تلف قرص كتير ده كو انا انديا ده مينيموم ده يعني 125 دولار يعني تقدر تعيش يعني عادي كوا وتقدر يعني يوديك في شهر و يعني شيء يعني صعب ما عندك مينيموم 125 ده يعني تقدر يوديك شهر 125 ميل دونك تقدر تودي مينيموم كوا ما شاء الله دونك نعم كان عندك 125 ميل جو بونس كما خلاص انت بطل ما شيء تقدر ما في شيء تقدر ما في دونك غاي هنا ده اسكي اكتيفيتي دول تقدر تلقى فوق وقول زول غاي نورمالما انت كنتيا ده انت يعني ما عندك droit de travail. اوكي دونك مش لسه في اوروب دول عندنا droit دول شنو دول هنا ده يعني ما عندك droit de travail ما في كوا. اوكي هسه يعني كمش جيت في يونيفرسيتي دونك يونيفرسيتي نقدر نقول ناسيوناليتي دول كثيرين وبين اتيديان انديان دول كلها كان قاعدين لما سي كمين في الاخرين كل يجوا دونك يعني كيف انتراكسيون انا كما ولا انتراكسيون انا اتيديان دول عم بيناتهم كيف كوا يعني هنا انديا ده في اليونيفرسيتي ده ناسيوناليتي كثيرين كله قاعدين ويعني انديا ذاتها كي تا فيدرال يعني بكمانا بيل
ستيت ديفرنت قاعدين والناس يعني انفستير انه هم ناس كثيرين لكن مالجريت توصل يعني اي ما مكان عندك مش ده انت الفوق انت يعني نال تبقى اوفر تلابروشي الناس ويعني تشيف يعني انتراكشن الناس ده لكن يعني نال يعني انت ذاتك انديان لك يدور نال انت كده تلابروشي وموكو دونك هم يلابروشي يعني ما هي لا بليبار دي تاع دونك يعني انت نبغى نال يعني دونك ما نقدر نقول الا تبقى جدو ولا تبقى بابو لكن انتوكا شيكي وموسكي عندك يعني بكلام قوانا جميل يريو يعني دم خفيف كو يعني دم خفيف وتقدر انتوكا تنتراجير معهم وتونس تواليكو يعني ما تجوا يعني كلاس وخلاص على طول تمشي وكده يعني ابقى يعني نال يعني سوسيابل شيء وكده يعني نمو بالناس يعني الناس سوسيابل كده مو يدوروك انت لابروشي ده ما كان نوري ده ما كل كده يقول لك ابقى مارك بس ابقى مارك خلاص مشكلة ده نعم تبقى مارك وتقدر تواسي فوق خلاص وجي بانس كان نار ماس جيتني ابريز افوار اسمش اللي انت سيبوزون انت قاعد درني اني انا كده دونك كان جيت في تروازيام اني جي بانس اسوالين في اوروب دولار دونك انت درني سمستر انا كده ينتوك ستاج ou bien après avoir finir de ينتوك ستاج quoi donc est-ce que possibilité مش ده انا في ان كل قاعد اني ما population ام دول كتير دونك ايوه يدور يا خادم وايوه يدور ستاج نو ستاج ده يونيفرسيتي وارين دول هم ذات يقول لك لكن يونيفرسيتي وارين دول يقول لك شنو انت عم تفتش ستاج وكان لقيت على سي ستاج هناك ويعني بعدين رابورت تجيبها يعني دونك يونيفرسيتي وارين يقدر يقول لك ويونيفرسيتي وارين يقول لك عم تفتش لكن ما لقيت يونيفرسيتي كمان قال لك كله يعني ستاج ده ما عندي يعني صعوبات بينك تقدر تلقاها عادي يعني وما ساسا كامش نعلم تدور université ما يرجلك وما نقدر نقول ستاج ده لكن اسكي يقدر ينتج مش الليتر انا ريكومنداسيون كي تمشي في université دول يقدر ينتج ده يساعدك فوق ينتج ده عادي اوكي هاي نقول هسه في université دول جي بانس كي université pays que ما عندها راسيسم ولا شنو ده نوري ما في لكن هسه سيبوزون انت كمين جيتيني كي يعني اخوامنا راسيسم دول سواء كان في لو université داخل ولا كان ما في université داخل سيبوزون تقدر تقول يعني برا كيف يعني اسكي تافيكي كوا شغل كان يشابه هجوميه راسيسم ده اسكي يدير فوق اصلا الراسيسم ده كما كان ما في يروب ذاته كان بيشد كل يعني اي مكان ده ما كان بيشد الناس راسيس قاعدين ما راسيس قاعد دونك سيرتو في يونيفرسيتي دول اخوان مع الراسيسم دول استجتماع انتدي ولكن بارفوا يعني ناس وارين تلقاهم كو يعني اجاهم يعني هجوميه يعني هم بيعرفوا شنو يعني نال منتي ترانجي ده يدروا يرابروشي انتو يستقبلوك دول يعني بداكل الناس وارين دول ما يدروا يعني يفهموا غلط ويمشوا يدخلوا في مشاكل يعني سينو ده يعني الراسيسم يعني مش كبيرسونال مالا يعني انا بافيكي كو ده peut-être نقدر نقول انت شانسي لكن انتو كان ناس بعدين دول وماس جاي يقولون راسيسم دول وشنو دول ils ont déjà vécu ça لكن انتو قاعد انت لقيت لكي كو peut-être نقدر نقول شانسي وبكلام توري ده خما معنا هجوميه توم كان هما مالك لما يقدر يابروشي وانتو كشارد مش دول ونقدر نسالك يعني كيسيون وايد هسه سيبوزون ناس اسوسياسيون دول يعني نقدر نوري اسوسياسيون ou bien groupement يقدروا يلموا ou bien يديم سيت انترنت ويفاسيليتي لك تاش يعني تقدر تلقى فيزا اجلا ou bien تلقى كوما ادريش تلقى ادميسيون بري انسكريبسيون اجلا كوا دونك يعني هسه في يونيفرسيتي دول هما عندهم ان توكا نقدر نورو يعني ابريز افار كمش جابو اتيديان 3 4 5 دول اليونيفرسيتي دا كوما انديس دي ريميرسيما دا ينتم شغل شيء كوا دونك يعني سيبوزون هسه كان مش الاتيديان انت كي كان بس جبت انا دولا اسكي داكولا ينتوك انجيز دي ريميرسيما ان بيتي كادو ما نقدر نقولوا ينتوك جروس كاش لكن كوم انت كانت سي انفورماتيك دي بيتيتر يقدر ينتوك ديسك دير دول بيان ينتوك اورديناتور دول بيتيتر كاش كولا ما معروف اسكي يعني شالي مش دولا كاي نو اي ما انفستي ده يعني عندهم يعني انفستي دول ذاتهم شيك دونك الانفستي وارين دول يعني نان كان يجيبها اتجاه انترناشونال مكان دي يعني انجيز دي ريميرسيما يعني ينتم شغل لكن انفستي وارين دول يعني اخوان انا انجيز دي ريميرسيما دول شغل ينتك يعني ما في كوا دونك سا ديبان من انفستي كوا ده كله اوكي دونك انفستي وارين دول انجيز دي ريميرسيما وانت انتوكا جبت لهم مش اخوانا يسوي ماركتينج يدوروا اتجاه كتير دول ينتك شغل وانت كل انتوكا تفتش المشاليد وتجيبها كوا لا تقول كلام جميل كو دونك دما سيكيسر انت دينا ما يخلوا لك يا بسكو
وهني تشوف هسه étudiant ما نقدر نروح هني في اند وبين نروح في اوروب لكن étudiant كي كان جانيا بس جو في اند ده وبين تقدر تروح في اوروب كان فاتو غورو ده يعني وادين دول après avoir finir كل يعني ما يدروا يقبلوا البيئي كو donc ده تقدر تقولي مين شنو donc ده يعني بروبلم بيرسونيل كو ناس وادين دول لما اول كله يعني ما يدروا يقبلوا يعني نار واحد ما peut-être يعني اصلا مو ده انا جايين دول يعني pas absolument يعني intégré le diplôme avec tu gagnes le pays ou tu gagnes bien donc à ce moment là ça gagne là انا moi dans ممكن peut-être شافا هنا كي يعني peut-être il peut gagner sa vie donc ça c'est des étudiants personnels quoi انا مدري قبل ما يدري يوركو donc c'est que je تمام مشاكل ما عندنا انتو سي سر اننا ما انتو ابريز افار فينير يعني ما ديفيكولتي كي شغل كي يوسي كي يودي اللي قبل شات دونك بك كلام مانك دي باتريوتيزم ولا شغال واحد يقدر يوري il ne peut pas gagner sa vie في شات انغابل دونك وي كونتيني و يقعد يواصل كو لو ممكن opportunité واحد تلقى هنا ده ممكن كان قبل بي ذاته ما تلقى لكن ما نعم تقدر توري ما تدور opportunity انا بي تدور تقدم بيانا كل حاجه لكن ايوه نعم بشاكيا منتاليتي اكو لكن بديسيجن اكو mais Anna Kola, en tout cas, on te remercie. Ok, merci. Je pense que question à Guinée, en tout cas, comme le canon, Inch'Allah, les Guinéens, question à Harmin, Mouchaïdine à Guinée, ou en tout cas, Minna Salgay Joufunada, c'est que c'est de Noctor invité, Intimaratani, quoi. Inch'Allah. C'est que Noctor nous roule un grand merci. Merci beaucoup. Ahlan wa sahlan da Mustafa Ali Bachar, ou Zata Talib, ou Gaï, troisième année. في Indian Academy quoi. Donc il fait l'informatique en général quoi. Donc dans le russe et la programmation quoi. Donc ahlan wa sahlan. Oui, شغل صغير من نسيتها. تعرف شغل صغير نسيتها لا؟ والله لسه عندي ما سويت سبسكريبشن كو. abonné في شن. سي لايك. وقسم لنا المعلومات ده. سي كيسر ده. تلقى شغل جديد. ووريمكم. Love you.